السلام عليكم. معكم حميد ايكونوميست. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نكملوا الشرح ديال الماده ديال ليكونومي جينيرال. في الفيديو اللي فات شفنا الدرس ديال لو مارشي وشفنا الدرس ديال لي زاغريغا. دونك دابا غنديروا الدرس الثالث ان شاء الله في هذا الفيديو اللي هو لانفلاسيون، يعني الدرس ديال لانفلاسيون واحد الدرس مهم بزاف في هذه الماده ديال ليكونومي جينيرال. يعني غادي نشوفوا المحاور اللي غادي نقراو فيهم في هذا الشابيتر هذا. دونك بالنسبه للانفلاسيون دونك اللي مهم في الدرس ديال الانفلاسيون هما لي كوز، دونك لي كوز ولي كونسيكونس، يعني الاسباب والنتائج. ولكن قبل ما نديروا لي كوز ولي كونسيكونس ديال الانفلاسيون غنعرفوا بعدا شنو هي الانفلاسيون ونعطيو واحد لانتروديكسيون جينيرال للدرس. يعني بالنسبه للانفلاسيون بالعربيه هي التضخم. يعني شنو هو التضخم؟ هو ارتفاع اسعار، ارتفاع الاسعار، يعني ارتفاع الاسعار هي الانفلاسيون. يعني شنو هي الانفلاسيون؟ سي لا هوس جينيرال دي بري، لا هوس جينيرال دي بري، ارتفاع عام في الاسعار. دونك انا ما قلتش ارتفاع في الاسعار، قلت ارتفاع العام، يعني لا هوس جينيراليزي او بيان لا هوس جينيرال دي بري. دونك فاش نقول جينيرال يعني كنقصد او نيفو ناسيونال او بيان او نيفو ماكرو ايكونوميك. يعني فاش نقول الارتفاع العام في الاسعار يعني فاش كيتزاد مثلا السعر ديال واحد البرودوي كيكون تزاد في المغرب كامل. مثلا الا تزاد المازوت راه فاش كيتزاد المازوت مثلا كيتزاد في المغرب كامل، راه فاش كيتزاد الثمن مثلا ديال الخبز كيتزاد في المغرب كامل. هذيك كيتزاد في المغرب كامل كيتسمى جينيرال. يعني شنو هي الانفلاسيون؟ هو الارتفاع العام في الاسعار. دونك يعني هذه بالنسبه للديفينيسيون ديال الانفلاسيون. دونك قلنا بالعربيه هو التضخم. يعني شنو هو التضخم؟ هو الارتفاع العام في الاسعار. يعني اول حاجه خصكم تعرفوا بالنسبه للانتروديكسيون هي شنو هي الانفلاسيون. دونك دابا عرفنا حنا شنو هي الانفلاسيون. ثاني حاجه خصكم تعرفوا هما لي كاركتيرستيك دو لانفلاسيون، يعني باش كتميز الانفلاسيون. دونك بالنسبه لي كاركتيرستيك دو لانفلاسيون دونك كاينين 3. اول حاجه ان هاد الانفلاسيون كتكون جينيرال. راه قلنا ان بالنسبه للانفلاسيون داك الارتفاع تيكون جينيرال، ما يمكنش مثلا الزياده غتكون مثلا غير بني ملال ولا مثلا في الجديده. دونك الزياده كتكون في المغرب كامل، بحال مثلا فاش كيتزاد الغازوال ولا كيتزاد مثلا الخبز الى اخره ولا الزيت ولا مثلا دوك لي ماتيير بروميير. دونك قلنا شنو كنقصد بجينيرال؟ يعني او نيفو ماكرو ايكونوميك، يعني فاش كينوضوا وكيزيدوا في الزيت دونك الزيت كيتزاد او نيفو ناسيونال. دونك هذه كتسمى جينيرال. ثاني حاجه دونك بالنسبه للانفلاسيون كتكون ديورابل. يعني دونك شنو كنقصد بديورابل؟ ا لونغ تيرم. ما يمكنش مثلا هاد لتر ديال الزيت مثلا اليوم زادوا فيه مثلا درهم وغدا يزيدوا فيه درهم، لا. دونك يعني ديك الزياده كتكون ا لونغ تيرم. اليوم كيزيدوا درهم وكتزود مثلا 6 سنين ولا مثلا 8 طون عاد كيزيدوا درهم اخرى ولا مثلا 10. يعني هنا دونك هذيك من هنا ل5 سنين عاد كيزيدوا كتسمى ديورابل. ما يمكنش كل نهار غيبقاو يزيدوا. دونك فوالا. عاد دونك بالنسبه للكاركتيرستيك الثالثه دونك هي اوتو اونتروتوني. يعني بالنسبه للانفلاسيون اوتو اونتروتوني. اش كنقصد اوتو اونتروتوني؟ ان l'augmentation des prix est liée à l'augmentation des matières premières. يعني فهموا معايا l'augmentation des prix est liée à l'augmentation des achats de matières premières. يعني هذاك الزيت علاش تزاد؟ لحقاش داكشي باش كنصاوب الزيت تزاد. هاد الماركور كنت تنبيعو ب2 دراهم نتغدى وليت تنبيعو ب3 دراهم. يعني تيقول لك علاش هاد الستيلو تزاد؟ لحقاش داكشي انا اصلا باش صوبت الستيلو، يعني داك الماركو داك المداد وداكشي باش صوبت الستيلو دونك تزاد. يعني الخبز تزاد لحقاش الزيت والدقيق والملح الى اخره تزاد. يعني هذيك لوغمونطاسيون دي زاشا د ماتيير بروميير، يعني لوغمونطاسيون دي زاشا د ماتيير بروميير كتسمى اوتو اونتروتون. يعني هذا علاش تزاد؟ لحقاش داكشي باش انا صوبت هاد الماركور تزاد. دونك عادي باينه. يعني دونك شفنا واحد لانتروديكسيون، شفنا انتروديكسيون جينيرال ديال الدرس ديال الانفلاسيون. بالنسبه للانتروديكسيون خصكم تعرفوا فيها قبل ما ندوزو لي كوز ولي كونسيكونس اللي مهمين. اول حاجه خصك تعرف شنو هي الانفلاسيون. دونك قلنا الانفلاسيون سي لا هوس جينيرال دي بري، ارتفاع عام في الاسعار. خصك تعرف كال سون لي كاركتيرستيك د الانفلاسيون. دونك قلنا كاينين 3: جينيرال ماكرو ايكونوميك، ديورابل ا لونغ تيرم، اوتو اونتروتوني. يعني ديك الزياده كتكون مرتبطه بالزياده ديال لي ماتيير بروميير. دونك هادشي بالنسبه لانتروديكسيون. بقات لنا واحد رومارك في الانتروديكسيون هي كومون كالكولي هذاك لوطو دانفلاسيون. دونك شفنا في الدرس اللي فات الدرس ديال لي زاغريغا. قلنا بالنسبه لي زاغريغا سو سون دي زانديس غلوبو، كل واحد وشنو كيقيس ليا. كيف ما الشوماج عنده واحد لانديس اللي كيقيسو اللي هو لوطو الشوماج، حتى بالنسبه للانفلاسيون كاين واحد المؤشر كيقيس ليا نسبه التضخم. يعني بالنسبه للدوله
دونك بالنسبه للدوله فاش كتبغي تعرف لوطو دانفلاسيون ديالها، يعني دوك الاثمنه او بيان دوك لي بري ديال لي ماتيير شحال تزادوا، كاين واحد لانديس كيقيس ليا لانفلاسيون كيتسمى لوطو دانفلاسيون. دونك كيتسمى لوطو دانفلاسيون. يعني هذا دونك مهم بزاف، دونك يتحط لكم بزاف في الوطني، هو كومو كالكولي لوطو دانفلاسيون، يعني بالنسبه لنسبه التضخم كتحسب. ولكن بالنسبه للوطو دانفلاسيون غنشوفوا ان شاء الله في الدرس الماجي. دونك في الدرس الماجي ان شاء الله ديال لي زانديس سانتيتيك غنشوفوا كيفاش كيتحسب هذا اللوطو دانفلاسيون. ولكن انا غنعطيكم لا فورميل جينيرال باش تعرفوها. بالنسبه للوطو دانفلاسيون كيتحسب اون فونكسيون ديال لي بي سي. دونك كناخذ لي بي سي واحد، دونك اي بي سي موان لي بي سي 0 على لي بي سي 0 فوا 100. فوالا، يعني بالنسبه اش كنقصد بلي بي سي، لي بي سي لانديس دو بري على كونسوماسيون، يعني مؤشر الاستهلاك. كناخذ واحد لي بي سي 1 موا لي بي سي 0 على لي بي سي 0 موا لي بي فوالا باردون لي بي سي 1 موا لي بي سي 0 على لي بي سي 0 فوا 100. دونك كنضرب في 100 حقاش ديما لوطو خصو يخرج لي اون بورسونتاج. دونك بالنسبه لهاد 1 و 0 غنشوفوا من بعد هما لي زاني، يعني كناخذ مثلا لي بي سي مثلا ديال 2008 وكنقص منه لي بي سي ديال 2007 وكنقسم لي بي سي 7 فوا 100. يعني كيف ما قلت لكم بالنسبه لا ميثود دو كالكول ديال لوطو دانفلاسيون غادي نشوفوا ان شاء الله في الدرس الماجي ديال لي زانديس سانتيتيك. يعني بالنسبه للانتروديكسيون ديال الدرس ديال الانفلاسيون، اول حاجه خصك تعرف شنو هي الانفلاسيون. قلنا سي لا هوس جينيرال دي بري. خاصك تعرف لي كاركتيرستيك ديال الانفلاسيون، دونك قلنا جينيرال ديورابل اوتو اونتروتوني، وخصك تعرف كيفاش كيتحسب لوطو دانفلاسيون. يعني دابا ان شاء الله غادي نحاول نكملوا في الشرح ديال الدرس. دونك غادي ندوزو لي كوز، يعني واحد البارتي اللي مهمه بزاف في الدرس ديال الانفلاسيون هي كيل سون لي كوز دو لانفلاسيون.